رجل قال لإمام لحيه ليدعو له للبركة في التجارة. فبعد الصلاة الإمام رفع الأيادي وقال: اللهم بارك في تجارته، اللهم بارك في تجارته. فنادى أحد من ناحية: لا تؤمنوا وإلا ستموتون جميعا. فتخير الناس: لماذا؟ فقال: إنه يبيع الأكفان. امرأة حامل سألها ابنها الصغير الغبي: يا أم ما الذي يوجد في بطنك؟ قالت أمه: إنه أخوك الصغير. في اليوم التالي ذهب الطفل إلى المدرسة، سأله صديقه: هل لك إخوة؟ فأجاب: نعم لي، نعم لدي أخ واحد لكن أمي أكلته. كان الثعلب والديق في الغابة. مرة قام الديق على الشجرة وأذن، والثعلب كان ينتظره تحت الشجرة. بعدما أكمل الأذان قال له الثعلب: انزل إلينا لنصلي الصلاة معا بالجماعة. فخاف الديق كثيرا، نظر هنا وهنا حتى رأى الكلب نائما تحت شجرة قريبة. فقال للثعلب: أوقظ الكلب لنصلي الصلاة معا بالجماعة. فر الثعلب فرا، فناداه الديق: توقف لنصلي الصلاة بالجماعة معا. قال الثعلب: لقد انتقض وضوئي، أذهب لأجدد الوضوء. امرأة عجوزة جاءت إلى موقف السيارات، فوجدت السيارة مليئة من الركاب، فما وجدت مركبا إلا مركب السائق، فجلست عليها. قيل لها: هذا المقعد مختص بالسائق. إنها قالت: أنا أجلس هنا وليأتي السائق في سيارة أخرى. رجل كان يدعو الله وقت التهجد: يا الله يا الله ارحم علي، ارحم علي، أصدقائي نائمون وأنا أدعوك. فغضب الصديق ووبخه وبخا كثيرا وقال: لو تدعوه فادعوه، فلماذا تشكوه عنا؟ والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.